واضح علي بن شيخ، الامور تعقدت اكثر الان. فريق اتحاد العاصمة سيسافر غدا، لكنه من المؤكد أن اللقاء سوف لن يلعب، لانه الفريق المنافس بهذا الدعم تاع الكاف سيدخل بالخريطة الوهميه، وفريق اتحاد العاصمة سيواصل مثل ما اتفق كل جزائري على انها مس بالسياده الوطنيه، الدخول بخريطه وهمية تمس احد المستعمرات. هل تعتقد انه الامور او الكاف قد تتراجع نوعا ما، او ان الان الحل بيد الطاس في لوزان هي اللي ممكن تطبق القانون وفق القوانين اللي كنا نشاهدوا فيها؟ انا باش نقول لك، الكاف تتراجع ما تتراجعش، لا واش تراجع، لان الفاف الكاف، pardon، الكاف تمشي على حساب الناس اللي راهم يمشيو فيها، ما تنجمش تعاود تراجع، c'est تولي تبهديله قد la crédibilité تاعهم تروح. والو، هما ما عندهمش crédibilité. احنا كاع نعرفوا بلي الكاف خلاص c'est terminé. هذه وحده. دوكا واش تحير هنايا، شوف، la FIFA c'est l'instance mondiale du football، تمنع كاع هذا الشيء والكاف ما تمنعش. Ça veut dire هنايا quelque chose qui ne va pas. الكاف جاية تحت الفيفا. Mais y a quelque chose qui ne va pas هنايا. في الاخر هنا تعرف بلي l'Afrique toujours فيها هاد الحوايج هادوما تاع التلاعبات، فهمني؟ ولهذا انا même نتمنى ان شاء الله يا ربي، كيما راكم تقولوا، الطاس تنصف الجزائر. ممكن يصيبوا حل وكذا ان شاء الله باش l'USMA تعاود ترجع ولا. بصح انا والله ما نامن، انا ما même الفيفا قلت لكم انا منهاج دوك، لان الفيفا بينت pour tout le monde واش صرا بين الروس و d'autres pays، d'autres يبارتيسيبيو les Jeux olympiques في فرنسا والروس ما تشاركش، alors que ce qui est grave l'autre اللي راهم يديروا في واش كاين في غزة والاخر اللي هم دايرين العجب que الروس. Que الروس mais هادي participer هذا لا. Donc même la FIFA n'a plus de crédibilité. تعتقد بانه كان خير اصوب لاتحاد العاصمة انه يسافر غدا الى المغرب من اجل الوصول على الاقل واثبات الذات باننا حاضرين في الملعب؟ لا، هي c'est une bonne chose l'USMA يروحوا، هما عارفين باللي كي يروحوا من بعد يرفيزي وكذا، mais قال حنا جينا، حنا ما جيناش ماشي on s'est abstenu باش نكونوا برك forfait، non، on a des raisons valables que احنا رانا مع القانون ومع الحق، انتوما اللي راكم غالطين. حنا جينا ورينا لكم باللي malgré l'aller هكذا وجينا وخاسرين اموال وكذا، بصح مازلنا في le même principe. انتوما راجعوا روحكم لان وليتوا مضحكة في العالم. من بعد كي يبداو يضحكوا عليهم beaucoup de pays européens، يبدا يقول لك l'Afrique l'Afrique، من بعد كاين اللي certains يغيظهم الحال. اي il faut تسقموا روحكم وديروا كي الناس. Pour le moment ما راكوش كي الناس، هذا هو المشكل. اول امس او منذ ايام وصول انفانتينو الى الجار الى عند المغرب، لانه احنا المشكل احنا نهضروا عليه من الناحية القانونيه، احنا ما راناش نتكلموا هنا من اجل اثاره الفتنه، بالعكس احنا ماذا بينا كل واحد ياخذ حقه ويتكلم بامور قانونيه. يعني هل يقبل مثلا الطرف المغربي اننا احنا نجوا للمغرب في لقاء مثلا اتحاد العاصمة ونديروا خريطة تاع الجزائر ونزيدوا لها شوية وجده ونزيدوا لها شوية بعض المناطق وندخلوا ونقولوا لهم هذه خريطة تاعنا، احنا ديسيدينا خريطة هكذا؟ يعني ماهيش لما تسمع ما قاله انفانتينو عند حضوره الى المغرب تصاب بنوع من مش الاحباط، تصاب بنوع من ما لقيتش العباره، لكن انك تكره كره القدم. هذه ماهيش كره القدم لما تصبح الامور بمثل هذه الوقاحة ان صح التعبير. الوحيد لازم تدخل l'autorité algérienne باش au niveau دبلوماسية. يتصلوا بهذه la CAF ولا FIFA je ne sais pas quoi par le biais des des ambassadeurs. Des ambassadeurs، des ministres des affaires étrangères، une fois pour toutes قال les coupes d'Afrique هذوما، tout ce qui concerne l'Afrique، كاينه خريطة واحدة، هي تاع بلادك يا تاع l'Afrique، تحبس تم، كل واحد يلعب بلادو. هذا ما كان. هذيك الزيادة اللي ما تستعرف بها لا l'ONU لا الفيفا لا والو، ممنوعة وخلاص، et le problème sera réglé. لكن كي تسمع تصريحات، انت راك تسمع، كنا نشوفوا، نوافقك لما قلت باللي انا حتى الفيفا elle a perdu la crédibilité تاعها. كي نشوفوا تصريحات انفانتينو يعني نصاب نوعا ما بالاحباط، يعني حتى الفيفا ما راهيش يعني حقيه، يعني ما راهيش. ماشي على قضية حقيا. انا واش ما عجبنيش في انفانتينو. Président FIFA شخصيه كبيره، تبو يحبط ويبدا يشغل carrément يكاريسي dans le sens du poil, parce que pour des raisons ممكن que tout le monde, peut-être que tout le monde connaît, جا زعما foot en salle غدوه يديروا des terrains de proximité، يجي كانا يقول لهم حاجه مليحه للشباب, les jeunes وكذا، باش يزيد يساند حاجه اخرى. ال niveau حبط، انا نقول لك la FIFA حبطت. بوك بكري وقت Havelange، وقت اللي كانوا les présidents تقول chef d'État يا بن عمي هذوك. Oui, donc هذا انفانتينو نعم niveau راح، la crédibilité، انا قلت لك crédibilité راحت parce que quand مصداقية تاع. يقول في الاخر les slogans تاعهم السياسه تتخرج على الرياضه. الروس سياسه، علاه الروس ما شاركتش المونديال؟ وعلاه ما تشاركش Jeux olympiques؟ Ça, ال problème politique بجيه. انتم كنتوا تقولوا الرياضه، وعلاه الرياضه ما تشاركش؟ Donc تفهم بلي ما كانش crédibilité، وين كاين القوه يمشيو، هذا ما كان. خاصة اللي حدث هذا الأسبوع أيضا هو انسحاب منتخب أقل من 17 سنة. سبقني في la feuille de route تاعي سمير، أعطينا أيضا صورة منتخب اللي كان يلعب عادي، حتى المنتخب المغربي راه متواجد بالجزائر هنا للشبان او يلعب بصفه عاديه. انسحاب المنتخب الجزائري بسبب هذا القميص. ايضا المنتخب المغربي لقى روحه يلعب وحده، الجزائر انسحبت في المغرب بسبب هذا القميص اللي فيه ايضا خريطه. Donc يعني on s'amuse، كل واحد يحوس باش ما يلعبش مع équipe معينه، يروح يدير لك الخريطه هذه الوهميه ويعني بروفوكيك باش ما يلعبش المواجهه. يعني رانا رايحين الانسداد، انه الجزائر كلما تواجه المغرب سوف لن تجرى المباريات، سواء في منافسه كره اليد، سواء حتى في المنافسات الفرديه، حتى في منافسات ربما تاع العاب القوى، ممكن تاع جيدو، يجيب لك هذاك الكيمونو يدير لك فيه خريطه، قال انا ما تسمى راح نولوا كيما Il faut régler le problème au niveau يتريغلا une fois pour toutes, une fois pour toutes. لازم يتريغلا. لازم يحلوا المشكل، لانه هنا راح تولي كيما انه المنتخب الوطني الجزائري مثلا او كل الرياضيين في الجزائر ما يواجهوش الكيان الصهيوني. C'est une question de principe. سمح توصل هكذا، تولي كل ما تطيح مع المروك ما تلعبش. مش يحقرونا، حقروناش. وما حقروا l'USMA. ايه، ما حقروش l'USMA، حقروا الكاف، تحقرت par des gens nuisibles au football. ما تنحقرت لا l'USMA لا الجزائر، jamais, au contraire, ils étaient là fiers. ما نلعب، جينا نلعبوا، ما حبيتوش روحوا، الله يسهل عليكم، ونجيو نلهيها وندخلوا، ندخلوا بهذه، ما نلعبوش وندخلوا، وخليو السياسيين يديروا خدمتهم. Mais تاع الكاف كشفناك بلي والو، انت zéro، donc ما تحقروش. Non, dans le sens انا حسيت بانه القانون واضح، يقول لك بلي ما تدخلش سياسه وما ديرش خريطه وما ديرش صوره وما ديرش هذه، ومن بعد هو يدير خريطه ويجي ويدير عليك la loi ويربحك 3-0. علاه تربحني 3-0؟ ما لعبتش معك في ال terrain، هيا لعب لي في ال terrain وربحني الا قدرت. هذه اللي قلت، يعني نوع من الظلم، ظلم من طرف الكاف، لانه يقول surtout الكاف، لانهم هما ما يقدروش يحقرونا لا سياسيا ولا عسكريا. انا نهضروا على الامر الرياضي، من الناحيه الرياضيه انا كنت قادر اتحاد العاصمه نلعب في ال terrain ونربحك ونلعب ال match retour، واذا ربحتني في ال terrain. العام اللي فات ربحنا الجيش الملكي وفزنا بالكاس، اتحاد العاصمه فاز على الجيش الملكي وتاهل في المغرب. Parce qu'abordيت ce problème وسمير والله غير نشكروه، والله واش قلت دوكاتيك يعطيك الصحه، لان 10 سنين وانا نحارب في هذا الشيء هذا، واش راك تقول مازالنا فيه، خاطرش مانيش عارف qu'est-ce qui ne va pas. Problème هنا, point d'interrogation, qu'est-ce qui ne va pas؟ هذا هو المشكل. Non, واش راك تقول انت؟ واش راك تقول انت؟ ناخذوا غير les quelques années الاخرين، هل كانت عندنا fédération؟ ما كانتش كاع. كيف يحطوا الريح؟ ما كاش، ما كانوش، كانوا حطوا ناس يسيروا ال fédération، يسيروا ال football لمصلحتهم الشخصيه تاع كل عارفين كاع الناس. ومن بعد يزيدوا يحطوا واحد ما اكزيستيش وال football يحكم فيه واحد. C'est grave, c'est très grave. Jamais حبطنا للدرجه كيما هادي. شكون هاد السيد اللي دار fédération ما تكزيستيش و l'équipe nationale تتسير؟ راكو شفتو كاع كيفاش تسير ال football، ما كاش. شكون هاد الناس هاد؟ من بعد يقول لك مسؤول سياسي. ياك ديتنا للواد يا اخي، مسؤول سياسي. انت ديتنا للواد، ديتنا للواد. Normalement يتنكشف شكون اللي حط هاد الناس وشكون اللي prolongea لهاد الناس. ودعمهم. ضعفنا لواحد الدرجه كيفاش نقولوا بالعربي؟ مش عارف، دللنا. قالوا ما درناش. حنا نضلوا دائما نقولوا دلوا الاسم تاع الجزائر، حطوا عباد اللي ما كاش كاع يتيك، حتى ولا اللي جاي يتكلم في التلفزيون. لازم هنا كان قرار يحبس اللي يتكلم في التلفزيون ولا يدير هذيك العفسه تاعو تاع واش ولا table ronde. نعم. Table ronde, plateau. لا لا، في اللي créé هذيك la chaîne ديالو هذيك وكذايا، يا اخي faut soit contrôlé. ما تتكلمش على ال football de n'importe comment parce que نتايا فلان شريك ولا فلان يعطي لك ولا وتهدم نتايا الرجال ولا ال football algérien. Non, si tu es corrompu، فاسد، ديرها في حاجه اخرى، mais بصح هنا non. Mais le problème اللي قلت لك اللي حطوا، علاش دخل روحك؟ علاش بحرتنا؟ عندنا شحال دوك؟ 4 سنين نهضروا غير 4 سنين الاخر، ما نهضروش. راك تكلمت انت، داونا للهاويه، داونا للهاويه، les académies، les هادي اللي رحنا كاع فيها، بصح واحد ما حاب يتحرك. On a l'impression من بعد تقولوا، باش ما نقولش اش تقولوا، نوليو كاع. معليش، خلينا منهم. ننتظروا فقط في l'audit التي دامت لاشهر. نتمنى هاد l'audit ترى النور، على الاقل نشاهدوها، واللي يخدم مليح نقولوا له بارك الله فيك، واللي ما خدمش مليح نقولوا له يجب عليك ان تحاسب. نروحوا للموضوع. انا نزيد نقول كلمه، والله نقول هذه معاد لحقنا على اخترتي غير ذاك الحال، يعني déjà نعرق غير ذاك الحال. حقنا شفنا certains entraîneurs في les sélections nationales في quartier صغير وين ما يعرفوش واش ال football، ما نديروش ربي. صح. ما نديروش، ما ننجمش نحطو يكون في حومه. Sélectionneur في حومه، حومه ماشي حومه، حومه اللي يلعبوا في quartier، تروح باجر باب الواد، تروح بين الناس تلعب football، ما تما وما نحطوش خاطرش ما يعرفش يخير les joueurs، يديروهم des sélectionneurs. صح. باش من بعد تك انت sélection دير لي هذا ودير لي، mais لحقنا لهاد وحنا نديرو سي واحد ما حب يدخل روحه من المسؤولين. Et là, c'est grave. حنا ندينونسيو pour l'intérêt de notre pays، pour l'image تاع ال football تاعنا. واحد ما دخل حطوا في هذاك عنده واحد les diplômes، نحيونا هاد les diplômes هادو، ماشي les diplômes هذا، les diplômes تاع الفستيانه. شفنا certains من جابوا les diplômes، جابوهم من l'Asie، جابوهم من بتمسخير وكذا برك. الحطان les problèmes. ومن بعد هذيك تقولوا واحد الوقت خدينا، نزيد نكمل هذه ونسكت parce que تغيدني الحال. واحد الوقت sélectionneur جابوه، لعبنا مع la Guinée ولا نيجيريا في Saint-Eugène، دينا 6، دينا 6، يا عجب ربي، في Saint-Eugène. بعد ما هيا نحي هذا وتجيب مسعود حاج موسى، موسى الحاج، نحي الحاج موسى، جيب موسى الحاج. نفس الاسماء. ويا رايحه jamais قالوا stop. واش c'est grave، الجزائر نلقى ستايا، واش نديروا؟ هيا نجتمعوا، هيا نتكلموا على ça ne va pas، pourquoi؟ ما كاش، خليها هاشيه. ومن بعد نهار تلحق شويه، نقاسوا شويه sur le plan politique. هذا c'est un problème politique هكذا. ومن بعد تماتيك هاي تحركوا تحركوا على دوك، نتحركوا تحركوا من قبل باش ما نلحقوش لهادي. Faut prévoir ce genre de choses. J'ai.